التلفاز غير من بعد تسجيل الهدف كنا شفنا ناس يعني بعض الجماهير دخلوا لل terrain ومشاو لعند الخميسات. نظن كاين مشكل ما بين les ultras. وكنتمنى من الله باش يكون يعني ولو حنا كنشوفوا هنا يعني كان تبادل ديال الورود. كان اجواء احتفاليه، كانت اجواء احتفاليه. حنا كنلعبوا باش نتصدروا البطوله، يعني باش نفوزوا بالبطوله، لان كنا كنقلبوا على 3 points باش نفوزوا بالبطوله، والنادي المكناسي كان خصو ياخذ المرتبة الثالثه. انا كنقول بان النادي المكناسي هذه السنة c'est un exploit اللي داروا، ولكن c'est un exploit d'un entraîneur و des joueurs. يعني كانوا مساكين، يعني عانوا، يعني كنظن بان اللاعبين ما تخلصوش هذه ça fait 5 mois، وكانوا بكل صراحة كاين تضحيات، كاين تضحيات. كانت تضحيه، وبغاو باش يوصلوا ديك المرتبة الثالثة غير باش يبينوا للناس، لا الجمهور ولا المسيرين، بان كاين رجال كيشتغلوا. وانا كنهنيهم على هذا الروح، لا اللاعبين ولا المدربين اشتغلوا بجديه، وشفنا مقابله كان un match très ouvert. c'est dommage اللي خسره بعض المحسوبين على الجمهور، لان كنظن بان خصنا نحاولوا ما امكن باش ما يبقاش هذا الشغب عندنا في الملاعب ويبقى le spectacle sur le terrain.